السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فري تي في. نديرو الانبوكسينغ تاع لا تي في هذيا. ايريس 55 بوس، لا مارك ريفيرونس دايرين 55 جي 6. ستين تيلي 4 كا. هادي راني جايبينها رمضان، سبيسيال رمضان ولا كوب دي موند. بون نديرو الانبوكسينغ معاكم. هاي ليك، علينا نشوفو. هاي ليك 55 جي 6 ايريس. دوك نمو ندير بوز، نمونطيها نمونطيلها دوزانها، نوريلكم واش كاين لي كونيكتيك لي كونيكسيون. لي بي صبتهم هنايا، هاكا نحيوها. هايك لي بي. مورلي حلينا الكرتون، صبنا فيه الدوزان تاعو، صبنا فيه الكارونتي هذيا، صبنا واسمو المود دومبلوا، شويه لي كابل. هاي ليك تانيك تيليكوموند جايه بالطريقه هذه، فيها الهوم، فيها الباك شغل اكزيت، الموني. عندك الهوم والموني، هادو هما الامبورطون. عندك راك تعرف تيليكوموند نورمال. زيد واش كاين لي لي سورتي تاعو. عندنا واسمو هادي باش تبلاطي السيكتور. عندنا اللان، سورتي لان. عندنا هذه السي. عندنا اي اس بي، هذا يبانك شغل اي اس بي 3.0. وعندنا الاتش دي ام اي هذايا، اتش دي ام اي هذايا فيه الام شال تانيك زياده. عندنا البوطون هذايا ماشي البوطون هذايا. ديجيتال اوديو اوت، اي اس بي 2، اتش دي ام اي 3، اتش دي ام اي 2، بي سي ان. هذيك شغل فيجيه، هذه فيجيه. وعندنا لونتان تاع لونتان وتاع الاوديو. وعندنا الافي. هذا مكان. انا اونفان مونطيناه في لا بيبيوتيك تاعو. دوكا نديرو الديماراج، نشعلوه. ايوا الديماراج تاعو ماشي طويل بزاف بارابور لواحد لي تيلي واحد اخرين يطولوا بزاف. هو ما يطولش بزاف، بالخف يشعل. دوك يشعل نكليكي على الهوم باش ما نافيشيوش تيليفزيون. نديرو ميوت هوم باش ما يستراكيوناش. بون لا مارك هادي ايريس. سي اون مارك هادي كيما نقولوا المونتاج تاع اون مارك شينواز. لا مارك شينواز هادية سكاي وورت. لا مارك سكاي وورت. تقدر تدخل في ويكيبيديا ولا نخلي لكم ان بتي ليان تحت تشوفوا لا مارك سكاي وورت. هاد لا مارك سكاي وورت مارك شابه زعما كيما نقولوا، مارك مليحه بارمي لي كيما نقولوا لي بروميير في لاشين. كاين كيما باغ اكزومبل كوندور كيخدموا تانيك شويه هاي سنس. انا كنت حاب هاي سنس. وشنو في اون فان كونت انا ما عجبتني هذه، عجبني البري تاعها. شتي سكاي وورد اون دال 4 كا. دوك انا نهضر لكم على واش فيه الدوزان تاعو، الهاردوير تاعو الداخل. سي بي المعالج، سي بي يو ستان كورتكس A53 4 كور. لا تيلي هذه لا فيرسيون تاع جي 6 هذه اللي ما فيهاش الاندرويد، اللي ما فيهاش لي مانيت. سينو كاين لا فيرسيون اللي فيها لي مانيت، فيها زوج لي مانيت، فيها تانيك زوج لي تيليكوموند، وفيها سيستم اندرويد 6.1. حنا هذه لا فيرسيون تاعنا اللي ما فيهاش الاندرويد. هي في الحقيقه فيها سيستم كوكا. هذا السيستم كوكا ستين روم تاع الاندرويد.
لي شينوا عندهم بروبليم مع لي زيتازوني عندهم ما يديروش البلاي ستور، تسمى واش يديروا لا روم يموديفيو الفيرسيون تاع الاندرويد تاعهم يموديفيوها. بون سي با نوتر سوجي. فيه لا رام 3 جيجا، فيه الاوديو دولبي بصح. دوكا نهضروا شحال يسيبورتي لي كارت ميموار. لي كارت ميموار يسيبورتي جيسكا 8 جيجا، من 8 جيجا 2 ماشي جيسكا 8 جيجا جيسكا 64 جيجا، هذه لا ميموار فلاش. والاش دي دي هذا هو الصح، انا نسحق الديسك دير ميكانيك يسيبورتي جيسكا 2 تيرا، يعني تجيب دوزانك ديرهم في ان ديسك دير اكسترن 2 تيرا مليحه، يدير واحد المليون هكاك. 2 تيرا هذيك طلع فيها لي سيري تاوعك، لي فيلم واش ما حبيتو تتفرج في لا تيلي. ريزوليسيون ديماج هذه ستين دال 4K، لا 4K 3840 فوا 2160. لا 4K هي 4 فوا لا فول اتش دي، 4 مرات الفول اتش دي 1080 بي. وال 4K هذه ال 4K سي با لا 4K تاع السينما، هذه 4K كوميرسيال الترا اتش دي. هذا لو نون 4K سي جوست ان نون كوميرسيال باسكو ال 4K سي une norme cinématique تاع السينما. فيه 3 بور يو اس بي، و نورمالمون فيه يو اس بي تانيك 3.0، واحد فيهم 3.0. وفيه تانيك بوسيبيليتي تاع تكاستي لا تيلي، يعني زعما واش يكون عندك في التليفون تاعك طافيشيه من التليفون، زعما باغ اكزومبل تتفرج اليوتيوب تاع اليوتيوب في التليفون تاعك طافيشيه او ميم طون في لا تيلي بها بالصوت ميرورينغ. فيه واسمو 4 اونطري اتش دي ام اي، وتانيك الانتين وي في انتيغري، والكابل ار جي 45 تانيك فيه اونطري تاع كابل ار جي 45. تانيك واش كاين تانيك فيه تانيك الانطري في جي بور بي سي اي هوم سينما، تقدر تستعملو للبي سي تاعك والهوم سينما. وتانيك تقدر هذا كيما قلت لكم انا بريفيري هذا اللي ما فيهش الفيرسيون تاع الاندرويد، ونشري انبوكس وحدها. لا بوكس هذيك فيها تكون فيها البلوتوث اندرويد، و ميم طون لا بوكس هذيك نشريها كيما نقولوا لا ديرنيير فيرسيون. زعما باغ اكزومبل هذا تاع جي 6 تاعنا هذايا لا فيرسيون تاع الاندرويد فيها الفيرسيون 6.1، انا نشري انبوكس 8.0. اكتويلمون لا ديرنيير فيرسيون تاع الاندرويد هي ال 8.0. انا بريفيري هكذا. الانسان اللي ما يعرفش بزاف لا تكنولوجي وما يحبش يكسر راسو يشري الجي 6 اللي فيه الاندرويد ديريكت. وشنو الجي 6 اللي فيه الاندرويد ولي مانات هذاك صبتو يدير 8 ملايين و900، وفي واد كنيس صبتو يدير 8 ملايين و400. وكيفاه نقولوا هذيك شغل كيما نقولوا غير من المارشي لوكال، يعني غير تاع الحومه، غير اللي قدامي، ما شقيتش للحاميز ولا للعلمه ولا هذو، غير اللي قدام. هاد لي بري كابابل يكونوا قل في العلمه ولا في الحاميز. قلنا 8 مليون 400 البري تاع ليستو في وادي كنيس، و 8 مليون 900 البري ليستو في الحومه. وانا هذا جي 6 اللي شريته الفيرسيون اللي ما فيهاش الاندرويد، يعني زعما كيما نقولوا تتبان لك بالك اللي ما يعرفش تبان له بلي شغل ما تمشيلوش اليوتيوب، ما فيهاش الابليكاسيون تاع اليوتيوب. هذا خلصته يديروا 7 ملايين ونص، انا خلصته 7 ملايين و400. انا بريفيري هكذا ان دال 4K وانا نشري لها لا بوكس من عندي. ثاني فيه نافيغاتور تاعو، فيه نافيغاتور اوبيرا، هذه تانيك اللوغو اللي راه ما فيش يوتيوب، هذاك تاني اوبيرا تقدر زعما تخدم بلا تيليكوموند تاعك. تاني واش قلنا فيه لا 4K 55 بوس سمارت تي في، الصون فيه الصون صافا مليح بيان دار دولبي يو اس بي اماشال. وتانيك هذه المهمه فيه الهيفاك 265. وشنو هو الهيفاك 265؟ هذه تكنولوجي تاع الكومبريسيون.
دركا كانت بكري 246 دركا راهي 265 بالهيفاك 265 يعني زعما باريزون فيلم 4K بالفيرسيون قديمه تاع الكومبريسيون زعما نقولوا يكون يسوى يكون البوا تاعو يكون يدير زعما نقولوا 10 جيجا الهيفاك ينقص له زعما يرجعوا الهيفاك 265 يرجعوا 5 جيجا تربح ليسباس وتربح تاني البوا. رانا درنا دورة شاملة على الإيريس 55 جي 6. إذا عندكم أسئلة خلوها لنا في التعليقات، ما تبخلوش علينا بلايك وسيرتو اشتركوا في القناة باش يلحقكم جديد. خوتي خياتي تهلاو في روحكم. بيس.